grammaire, activité d'évaluation, أنشطة التقويم. Je m'évalue. Souligne les adjectifs épithètes et entoure les adjectifs attribués du sujet. أتسطر على النعوت اللي من النوع ديال épithète، يعني النعوت اللي لاصقة في الاسم، يعني ما كيفرقهمش ما بينها وما بين الاسم اللي كتوصف ان فيرب ديتا كما شفنا في الدرس السابق. والنعوت اللي اتريبي دور عليها. لي اتريبي كيكون ديما كيفرقها مع داك المنعوت ديالها، كيفرقها واحد ان فيرب ديتا، مثلا اتر، باغاتر، سومبلي، ديفينير. حنا نشوف. واللي بغى يزيد يتوسع يرجع للدرس ديال غرامير لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. Notre petit chat noir. كتلاحظوا بأن هاد الشا لو شا القط شنو اللي كيوصفو؟ هذا منعوت، والنعت فين هو؟ باش كنعتو بأنه بوتي صغير، كحل نوار. هادو واش كنسولو راسنا واش ايبيتيت ولا اتريبي؟ واش فارقهم هنا شي فيرب؟ كنشوف واش هنا بيناتهم وما بين داك المنعوت ديالهم واش كاين شي فيرب؟ ما كاينش. اذا هادو ايبيتيت. اي دو. notre petit chat noir، القطونة الصغير الاسود هو دو يعني ظريف. هنا علاش دورنا عليه وقلنا هذا اتريبي؟ لانه مفروق ما بينه وما بين لو شا بان فيرب ديتا اللي هو اتر. الامر واضح وسهل. il lappe son bon lait frais. اذا لو لي باش وصفناه بانه الحليب، باش وصفناه بانه زوين، فخي بارد. لاب كيلعق، il lappe son lait frais، son bon lait frais. اذا هاد لو لي وصفناه نعتناه بانه فخي بارد وبانه زوين. واش اتريبي ولا ابيتيت؟ ابيتيت لان ما بيناتهمش ان فيرب ديتر. il paraît يبدو، إنه هو يبدو سعيدا. il paraît heureux. إذن هو اللي كنعتوه كي داير هو heureux. شنو بيناتهم؟ ان فيرب ديتا اللي هو paraître. إذن هذا سي ان adjectif qualificatif attribué par هاد لو فيرب هذا ديتا. de dormir dans son nouveau panier. هو سعيد لأنه غادي ينعس dans son nouveau panier، في ديك السلة الجديدة. لو بانيي باش كنوصفوه بأنه جديد، هذاك السلة اللي جابولو بأنه جديدة في كينعس. إذا هذا واش بيناتهم ان فيرب ديتا؟ لا. إذا هذا épithète. accorde correctement les adjectifs entre parenthèses. وافق ما بين les adjectifs كاليفيكاتيف اللي كاينه بين قوسين، عديرهم موافقا على حسب سياق الجمله. كان جمع ديرهم جمع، كان مذكر خليه مذكر، كان مؤنث رد مؤنث، على حسب كيفاش جاب الجمله. هذا باقي خام، باقي ما صابنا فيه والو بين قوسين. انت تحاول ديرو صحيح. مثلا سيت اني هاد السنه، هذه السنه لي بلوي اون ايتي شنو؟ ابوندون. هو الاصل ديالها شنو غتولي؟ لي بلوي راه جمع ومؤنث. اذا غنزيدو او و اس، او ديال المؤنث و اس ديال الجمع. abondante. ce pétrole provient des bateaux immenses. اذا شنو كنوصفو؟ كنوصفوش بترول، كنوصفو الباطويات باش كنعتهم بانهم ايمونس كبار بزاف. اذا نقلبوا على باطو شنو هي؟ واش مذكر ولا مؤنث؟ نقولوا ان باطو ولا ان باطو؟ ان باطو اذا مذكر. واش جمع ولا مفرد؟ جمع. لي باطو عندنا بزاف ديال البواخر الشاسعه ايمونس، اذا غنزيدوا لها اس. qui transporte des marchandises، اللي كتنقل السلعه marchandises. ces plages polluées ne sont plus très beaux. إذا هنا شنو واصف لنا؟ سي بلاج الشواطئ الملوثة. شواطئ
كنقولوا اون بلاج يعني مؤنث، اذا غنزيدو لها او. ومادام كاينه شواطئ ماشي شاطئ واحد غنزيدو لها اس. ne sont plus très beaux. شنا هما يعني الشواطئ، الشواطئ راه مؤنث، ما بقاوش زوينين. اذا بو ما تبقاش بو تولي بال، وما تبقاش غير مفرد تولي جمع لان كنقصدو الشواطئ. indique le rapport qui exprime chaque comparatif. غتعطينا العلاقة اللي كيعبر عليها كل أداة ديال المقارنة. واش لانفيريوريتي الدونية الأقلية، لا سوبيريوريتي الأفضلية أحسن، ولا ليغاليتي التساوي. من كنقولك هاد الجملة تعطيني شمن الرابور هذا، شمن علاقة، واش الدونية ولا الأفضلية ولا الأقلية ولا التساوي. il a gagné هو ربح autant de médailles ميداليات que l'autre fois قد المرة الأخرى، ربح نفس العدد الميداليات اللي ربح المرة الأخرى. autant que هي التساوي، ليغاليتي، بحال المرة الأخرى بحال هاد المرة شحال ربح الميداليات هاد البطل هذا. ce remède هاد العلاج est plus efficace que l'aspirine، هاد العلاج عنده مردودية أفضل من هذيك الأسبيرين من الكينة. إذا أفضل plus efficace، plus que يعني supériorité الأفضلية. le héros البطل de cette pièce de théâtre ديال هذا المشهد المسرحي a eu moins، كان عنده أقل نجاح، moins de succès النجاح que d'habitude بحال العادة، يعني ما كانش ناجح. هو في العادة كيكون مزيان وكيأدي واحد الأداء جيد في المسرح، ولكن هذه المرة كان الأداء ديالو ناقص على العادة. إذا لانفيريوريتي moins de أقل نجاحا من المرات اللي سبقوها. Je consolide mes acquis. Relève dans ce texte deux adjectifs, indique s'ils sont attribués aux épithètes. خرجنا من هذا النص هذا جوج نعوت وشوف لنا واش هو اتريبي ولا ايبيتيت. انا شنو نقترح عليكم، ولكن حنا نخدموا النص بشكل عادي، ربما يعجبوكم لي زادجيكتيف الاخرين. une rivière بحيرة serpente entre les arbres، يعني serpente شنو لو serpent هو الحنش، تتعرج وسط الاشجار، يعني كتشوفوا بان ديك الواد ما كيبدوش نيشان، ما عندوش خط نيشان، انما كيدور بحال شي حنش وسط الاشجار. serpente entre les arbres fleurie، هاد لي زارب كي دايرين مورد فيهم الزهر. elle paraît شنو هي elle paraît هي تبدو، يعني كنقصدوها لا ريفيير. elle paraît claire fraîche fraîche كلير يعني كتبان صافية، كلير فريش يعني باينة باردة. ان بوتي بون واحد قنطرة صغيرة دو بيير ديال الحجر لا ترافيرس دايزة وسط ديك الواد. هاد القنطرة ملي كيدوزو الناس. اون بيش غراسيوز واحد الضبية بحال الغزالة، غراسيوز يعني نشيطة كتنقز. et son jeune faon والصغير ديالها se désaltère tranquillement كيشربوا من ديك البحيرة بهدوء، يعني ما خايفين ما والو. نشوفوا النوع une rivière serpente، هذا راه سي ان ادجيكتيف تاعو serpente يعني أفعوانية، هذا ادجيكتيف. وهذا راه شنو واش ايبيتيت ولا اتريبي؟ ايبيتيت لانه لاصق على الاسم، واخا ما يكونش لاصق المهم ما بيناتهمش واحد ان فيرب ديتا. entre les arbres fleuris، ها لي زارب فلوري اشجار المزهرة، انا درتها لكم في ايبيتيت. elle paraît claire claire شنو هو اتريبي لانه كاين paraître. fraîche تاني بيناتها وبين elle paraître لان هذا المنعوت elle هي يعني لا ريفيير. تبدو صافية ولا نقية، ديك صافية ونقية. اي فريش فريش يعني باردة.
إذا هادو بجوجهم اتريبي لأنهم جاو بينهم وبين هذاك المنعوت ديالهم جا واحد ان فيرب ديتا. ان بوتي بون، هذا لو بون كي داير بوتي صغير. إذا هذا راه إبيتيت لاصق. دو بيير لا ترافيرس، ديال الحجر أنه كيقطعها. إن بيش غراسيوز، تا هادي غراس كي دايرة الظبية أنها كتنقز. إذا هذا نعت ديال الظبية، إذا هو إبيتيت لأن ما بيناتهمش ان فيرب ديتا. إي سون جون فاون، لو فاون إي جون، هاد الصغير ديالها صغير، الظبي صغير. إذا هذا تاني كذلك إبيتيت. سي ديزالتير ترونكيلمون. هادو هما لي زادجيكتيف اللي درنا. أنا اخترت لكم هاد جوج، نتوما ممكن تختاروا وحدين أخرين اللي شرحت لكم دابا. كونستخوي، أنشئ ولا اكتب 4 phrases en utilisant 4 الجمل باستعمال aussi que, plus que, autant que, moins que. aussi que يعني شي حاجة بحال شي حاجة، plus que شي حاجة أكثر من شي حاجة، autant que بحال aussi que تاني شي حاجة بحال شي حاجة، moins que شي حاجة قل من شي حاجة. Rachid est aussi courageux que son frère. رشيد هو شجاع أيضا مثل أخيه، بحال خوف الشجاعة. Mon cartable est plus grande et plus grand. هنا تاني هادي نمحيوها faute de frappe. Mon cartable est plus grand. المحفظة ديالي كبيرة بزاف que la tienne، من المحفظة ديالك. que le tien، le tien هنا بدلها. le boxeur، هنا كاين خطأ في الكتابة. le boxeur حيدو هاد إي. boxeur est autant fort، هو أيضا قوي que son entraîneur، مثل المدرب ديالو، يعني بحال المدرب ديالو في القوة. la fille est moins active que sa cousine، البنت هي أقل نشاطا من بنت خالتها ولا بنت عمتها. إذا moins que، أقل نشاطا. انتهى.